قامت شركة تشانغ تشونغ في الصين المتخصصة في إنتاج لقاح التطعيم للأطفال بإنتاج لقاحات غير متطابقة مع المواصفات، مما تسبب في مقتل الكثير من الأطفال وإصابة الآلاف بأمراض بسبب هذا اللقاح، بحيث بلغ عدد اللقاحات الفاسدة المنتجة 250 ألف لقاح. ويوجد في مخازن الشركة 168 ألف لقاح تم التحفظ عليهم، بحيث قامت الحكومة بالتحقيق في هذه الحادثة. وقامت الحكومة باعتقال صاحب الشركة قاو جونغ فانغ و4 من الموظفين، وتسببت الحادثة في حدوث ذعر وغضب كبير بين الآباء. في صباح 18 من يوليو، وفقا لأخبار الشرطة لمنطقة شينغون في مدينة لانزو مقاطعة غانسو، قام وانغ جونغ هونغ وابنيه في القرية الثانية من تانبي في الشمال بنقل سيارات من البطيخ لبيعها ودفع رسوم وقوف السيارات، ولكن الإدارة الحضرية في المنطقة قامت بمداهمة السيارات والإحاطة بهم، وتم ضرب وإهانة الأب والأبناء وتحطيم البطيخ بالسكاكين. وتم اعتقال وانغ جونغ هونغ وابنيه بعد الحادث. وقامت الشرطة على وسائل التواصل الاجتماعي بمراقبة أي شخص يقوم بنشر أخبار أو صور عن الحادث لمنع انتشار الأخبار، بحيث تعاطف الكثير من مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي الصينية مع المزارعين. ذكرت إيبوتش تايمز في 23 من يوليو أن تطبيق الويتشات هو برنامج التواصل الاجتماعي الأكثر شعبية في الصين، ولأن الويتشات يفتقر إلى حماية الخصوصية، ويمكن للحكومة الصينية الوصول بحرية إلى المعلومات الشخصية لمستخدم الويتشات، فإن الكثير من الصينيين يتوقفون عن استخدامه بشكل متسارع، بحيث أنه لا يوجد أمل في قيام إدارة الويتشات بتوفير الخصوصية للتطبيق. واضطرت الشركات الصينية بما فيها علي بابا وتينسنت وبايدو إلى التعاون مع الحكومة الصينية لمراقبة الشبكات لجميع المواطنين الصينيين في بلد يتحكم فيه الحزب الشيوعي الصيني في النظام والقانون وحقوق إدارة الشركات. لا خيار أمام مطوري الإنترنت سوى التعاون مع الحكومة الشيوعية. ذكرت صحيفة إيبوتش تايمز في 25 من يوليو في فترة ما بعد ظهيرة 24 من يوليو في مدينة يانتاي مقاطعة شاندونغ، جاء الجيش وضباط من قدامى المحاربين إلى مؤتمر الشعب للدفاع عن حقوقهم، ولأن قادة لجنة الحزب البلدي لم تخرج لتلتقي بهم، انتقل الفريق إلى محطة سكة حديد يانتاي بشكل متفاجئ، وقاموا بالتحصن في مبنى بيع التذاكر، حيث جاءت أعداد كبيرة من قوات الشرطة وحاصروا المبنى. نتيجة لاتفاق وقف إنتاج النفط بين البلدان المصدرة للبترول أوبك، تجاوزت روسيا إنتاج السعودية للنفط الخام في العام الماضي لتصبح بذلك أكبر منتج للنفط الخام في العالم. ووفقا للبيانات التي قدمها مكتب الإحصاء الفيدرالي الروسي، بلغ إنتاج روسيا من النفط الخام في العام الماضي 10,600,000 برميل يوميا، بحيث تجاوز إنتاج السعودية البالغ 900,990,000 برميل يوميا. ذكرت وكالة أثينا للأنباء في 24 من يوليو أن الحريق في الجبال بالقرب من أثينا قد امتد لبعض القرى، مما تسبب في مقتل 74 شخصا على الأقل وإصابة 187 آخرين، ومن بين القتلى 8 سياح. وما زالت النيران مشتعلة، وقد أعلن رئيس الوزراء اليوناني حالة الطوارئ وطلب المساعدة من الاتحاد الأوروبي. وأكد الجانب الإيطالي أنه سيرسل أفرادا لمساعدة اليونان في مكافحة الحرائق. وقالت السلطات إن هذا هو أسوأ حريق في اليونان منذ أكثر من 10 سنوات.